السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد، بارتي 2 من سلسلة شروحات ديال كونتابيليتي دي سوسيتي. دونك كيف ما شفنا في الفيديو الماضي لانتروديكسيون جينيرال ديال لا كونتابيليتي دو سوسيتي، شفنا شنو كنقصدو بلا كونتابيليتي دو سوسيتي، وشفنا ايضا لا ميثود اللي غادي نتبعوها باش نساليو هاد لا سيري هادي. دونك في هاد الفيديو الثاني ان شاء الله غادي نبداو بروميير شابيتر اللي هو شابيتر ديال كونستيتيسيون دو لا سوسيتي انونيم. دونك نبداو شنو كنقصدو بلا سوسيتي انونيم. دونك لا سوسيتي انونيم est une forme de société des capitaux، يعني لا سوسيتي انونيم هو واحد السوسيتي من لي سوسيتي دو كابيتو دي سوسيتي دي كابيتو. لي سوسيتي دي كابيتو فيها دي سوسيتي كثار، منها نيت ديك لا سوسيتي ساغل. دونك وغادي نشوفو ايضا لي كاركتيرستيك ديال لا سوسيتي انونيم. دونك بور لا سوسيتي انونيم عندها لي كاركتيرستيك ديالها ولا المميزات ديالها. دونك نبداو باول دونك قلت نبداو بلي كاركتيرستيك ديال لا سوسيتي انونيم، ونبداو بلو نومبر دي زاكسيونير في la société anonyme. Donc les nombres d'actionnaires pour la société anonyme ne peuvent être inférieurs de 5. يعني الماكسيموم او لا المينيموم ديال les actionnaires pour la société anonyme خاصو يكون على الاقل 5، يعني من 5 للفوق. Et le capital social est fixé à 300 000 dirhams au minimum. يعني لو كابيتال باش نكريو واحد لا سوسيتي انونيم غير خصنا واحد الكابيتال او موان دو 300 000 درهم مينيموم. و كاينه لي كاركتيرستيك اخرين بحال مثلا لا ريسبونسابيلتي دي اسوسيي اي ليميتي ا كونكورونس دو كابيتال سوسكري، يعني المسؤوليه ديال لي زاكسيونير او لي اسوسيون او لا بارت ديال لي زاكسيونير في ديك لا سوسيتي انونيم، يعني كيكون على حساب لو كابيتال سوسكري او لا على حساب لا بارت ديالهم في الكابيتال سوسكري. Après, les apports sont effectués en numéraire ou en nature. يعني les apports باش نأسسو واحد لا سوسيتي يعني كيكونوا يا اما les apports en nature او لا les apports en numéraire او لا بجوج بهم او لا لي دو. و les apports en industrie يعني ما كيتقبلوش في لا سوسيتي انونيم. دونك لا سوسيتي انونيم كنقبلو فقط les apports en nature et les apports en numéraire، لان دوك لي زابور نقدروا نحدوا القيمه ديالهم. مثلا شي واحد جاب لنا واحد لابور اون ناتور، مثلا واحد موين دو ترونسبور او لا مارشانديز او لا اكسيتيرا، يعني on peut savoir la valeur exacte de ce mobilier. et les apports en numéraire مثلا شي واحد كيجيب لنا الفلوس كمساهمه ديالو. دونك لي زابور اون اندستري ما كيتقبلوش لي زابور في لا سوسيتي انونيم. كاينين لي كاركتيرستيك اخرين بحال مثلا لا فالور نومينال دو لاكسيون اي فيكسي ا 100 درهم او مينيموم، يعني واحد لا فالور نومينال ديال لاكسيون يعني خاصها تكون او موان دو 100 درهم. 100 درهم يعني على الاقل 100 درهم، يعني من 100 درهم للفوق. و le capital aussi, le capital social doit être entièrement souscrit. Ou les apports en nature doivent souscrire en totalité. يعني donc les apports en nature les actionnaires doivent souscrire en totalité à la date de la constitution de la société. Les apports en numéraire يعني donc les apports en numéraire اللي كيجيبوا لنا les actionnaires يمكن يبيعوا مثلا au moins de le quart، يعني au moins le minimum légal. يعني يمكن زعما يجيبوا لنا شويه بشويه تيساليو، دونك داك شويه هو لو كار 25%. دونك نبداو بالكا الاول. كيف ما كتعرفوا فهاد الشابيتر الاول فيه ديكا، فيه ديكا بزاف. دونك نبداو بالكا الاولى بان لا كونستيتيسيون او لا دوك لي زابور اللي كيجيبوا لينا لي اسوسيتي او لا لي زاكسيونير، يعني نبداو بلي زابور انتيغرالمون ليبري.
à la constitution de l'entreprise, de la société. Donc في هذا لوكا غنبداو بالبروميس et la réalisation des apports. كما كتعرفوا la promesse et la réalisation des apports يعني دوك les apports يمكن يكونوا داك libération des apports يمكن يكون en totalité يعني tous les actionnaires كيجيبوا لينا ديك les apports à la date de la constitution. وكاينه libération partielle يعني يعني ما كيجيبوش لينا دوك لي زابور كلهم في لا دو لا كونستيتيسيون. دونك في هاد ليبراسيون بارسيال كاينين ديكا تقريبا هما 4 كا. كاين ليبراسيون فافورابل يعني تو لي زاكسيونير كيجيبوا لينا لي زابور على دات دو لا كونستيتيسيون او لا على دات دو ليشيونس. وكاين لوكا ديال لي اون روتار يعني كاينين دي زاكسيونير عندهم واحد لو روتار باش يجيبوا لينا لي زابور ا ليشيونس. وكاين عاوتاني ليبراسيون اونتيسيبي يعني كيجي مثلا واحد لاكسيونير كيخلص يعني داكشي لابار ديالو كلها في لا دات دو لا كونستيتيسيون مثلا. دونك هذا هو ليبراسيون اونتيسيبي يعني بحال كيخلص افون ليشيونس وكيخلص اون توتاليتي. وكاين لوكا الاخير اللي هو ديفايون يعني داك لاكسيونير اللي كيدير فايت يعني كيدير فايت يعني ما بقاش مشارك معنا في لا سوسيتي. دونك وكاينه ايضا la souscription et la libération des apports. كاينين des apports purs et simples et les apports à titre onéreux. Donc les apports purs et simples هما les apports يعني ما فيهمش لي ديت يعني دوك les apports en nature اللي كيجيبوا لينا les actionnaires sont propres بهذا المعنى هذا. Ou les apports à titre onéreux sont des apports liés à la dette. يعني donc les moyens de transport par exemple فيهم لي ديت يعني الكابيتال ماشي الكابيتال ديال لا سوسيتي هو les apports en nature plus les apports en numérique moins دوك لي ديت اللي كاينين في داك الموين دو ترونسبور مثلا. دونك هذا هو les apports à titre onéreux. وكاينين عاوتاني les apports mixtes. les apports mixtes هما اللي كيتجمع فيه les apports purs et simples et les apports à titre onéreux. يعني les apports mixtes sont des apports à titre pur et simple en partie et à titre onéreux pour l'autre partie. Donc نبداو بلا بروميس et la réalisation des apports. يعني كنشوفوا كيفاش كنديروا لا كونطابيليزاسيون دي زابور يعني في لا بروميس et la réalisation. Donc نبداو بلي زابور اون نيميرير. دونك كيفاش كنديروا لي كونطابيليزاسيون ولا لي جيستيون ريجسترومون كونطابل. دونك كنديبيتيو لو كونت ديال لاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير بالكود 3461 وكنكريديتيو لو كابيتال سوسيال بكود 1111 دونك بالمونطون اكس اكس. دونك هادي كتسمى لا بروميس دي زابور. من بعد كتجي لا رياليزاسيون دي زابور يعني لا رياليزاسيون لا دات دو بايمون. دونك كنديبيتيو لا بنك يعني هاد لي زابور والنيميرير كيدخلوا لا بنك بالكود ديال 5141 وكنديبيتيو وكنكريديتيو لو كونت ديال لاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير بنفس المونطون اكس. ندوزو دابا بلي زابور اون ناتور. دونك لي زابور اون ناتور دونك ندوزو لي زابور اون ناتور. دونك كنديبيتيو الكونت ديال لاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير
وكنديبيتيو لاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور، يعني كاينين دي بروف اللي كيجمعوا هاد لي كونت في كونت واحد كيديروا لاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي. دونك انا فرقتهم بحال اللي بيتو. دونك هنا بالمونطون اكس وهنا بالمونطون ايغريك، وكنكريديتيو لو كونت ديال الكابيتال سوسيال. الكابيتال سوسيال اللي هو لي زابور اون ناتور بلس لي زابور اون نيميرير. دونك كتجي العمليه ديال لا رياليزاسيون دي زابور، كنكريديتيو هنايا دوك لي زابور اللي جابوا لينا. مثلا الا جابوا لينا واحد لابور من الكلاس 2 اللي هو كلاس ديال لاكتيف موبيليزي، دونك كنديبيتيو داك الكونت اللي جابوا لينا من الكلاس 2، اولا الا جابوا لينا شي كونت من كلاس 3 كنديبيتيو داك الكونت اللي كاين في الكلاس 3، مثلا المارشانديز اولا اكسيتيرا. المهم كنديبيتيو الكونت اللي جابوا لينا، وكنكريديتيو لاسوسيي كونت دابور اون ناتور، كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور بالمونطون ايغريك. وكتجي العمليه ديال لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير اللي كيف ما شفنا في الاول. كنكريديتيو اولا عفوا كنديبيتيو لا بنك اولا لا كيس، يعني على حساب لي فيرسمون كيفاش كانت. وكنكريديتيو لو كونت ديال لاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير. يعني كاينين عاوتاني دي بروف اللي كيجمعوا هادو في الجورنال واحد، ولكن بحال انا فرقتهم باش ما يتخلطوش لينا. دونك اللي بيتو نتوما ماشي مشكل. دونك كيف ما شفتوا هي لا رياليزاسيون دي زابور اون ناتور وهي لي زابور اون نيميرير. دونك هنايا عندنا شي كونت اللي كنحتاجوهم في البروميير شابيتر. نبداو بالكونت الاول اللي هو 11 اللي متعلق بالكابيتال سوسيال. عندنا 34 اللي متعلق بلي زابور، سواء لي زابور ناتور سواء لي زابور اون نيميرير. وعندنا 32 اللي هو لاكسيونير كابيتال سوسكري اي ابلي نون فيرسي، غادي نشوفوه من بعد. وكاين لو كونت ديال 19 اللي هو لاكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي، اللي حتى هو غادي نشوفوه من بعد في لا ليبيراسيون بارسيال. وعندنا ايضا 51 اللي هو الكونت ديال لا بنك. عندنا 21 اللي متعلق بلي فري دو كونستيتيسيون. دونك شفنا في هذا الفيديو واحد عرفنا يعني اللي كاينين في الشابيتر الاولى، وعرفنا لي كونت اللي غادي نحتاجوهم في هذا الشابيتر ان شاء الله. وان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا نبداو بلا ليبيراسيون بارسيال، ونشوفوا دوك لي كا اللي كاينين، دوك 4 ديال لي كا اللي كاينين اللي قلت لكم في هذا الفيديو. دونك ونشوفوا ايضا دي زيكزارسيس اي دي زيكزامان على هاد لي كا اللي مهمين بزاف. دونك سي تري امبورطون. الوغ السلام عليكم ورحمة الله. في الفيديو الجاي ان شاء الله.